عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة عائلة فاطمة ومنذر. مرحبا بالناس اللي انضافت لي جديدة، وكيف كيف مرحبا بالناس اللي تتبع فيا من قبل. اليوم فيديو متاعنا خفيف ظريف، باش نعملوا جولة في السوق تاع الزهروني في آخر نهار قبل العيد، يعني نهار 3. مشينا عملنا دورة في السوق وباش نوريكم شنو الحاجات اللي خذيناهم. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. كان عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك في قناة عائلة فاطمة ومنذر و commentaire. طاكم باش نخليكم مع بقية الفيديو. كما تشوفوا هذوما العلايلش نتاعنا، وان شاء الله عيدكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير، وإن شاء الله عيد مبروك على الأمة الإسلامية الكل في أنحاء العالم الكل. باش نوريكم المشتريات نتاعنا اللي خديناهم من السوق. باش ناخذو الفخار، ما خديتش الصينية القلة، خديت الطناجر هذوما من قبل. باش نوريكم الصحن هذوما صغار ياسر فينو ومحلاهم، تاع كعبات زيتون، تاع قرينات فلفل مع اللبلابي، جو محلاهم. وخذينا الطناجر هذوما الفخار، عمناو خذيت القلة، donc سني خذيت الطناجر هذوما نطيبو فيهم سواء ملوخية، مقارونه، مرقه. خذيت الطنجره هذه الصغيرة هذه على 2500، كبيرة ما تروهيش كيكا صغيرة في الكاميرا، خاطر ساعات الكاميرا ما توريش الحاجات كيف ما هي. وهذه اكبر منها، هذه الكبيرة على 5000. قبل ما نطيب فيهم باش نخليهم في الماء مدة 24 ساعة. بعد ما نخليهم في الماء نسقطرهم مليح من الماء، يشيحوا direct، يشيحوا بالقدا بالقدا. ومن بعد ناخذ الزيت وندهن به الطناجر متاعي. كما تشوفوا هذيك الصغيرة وهذه الكبيرة. وكي نقولوا عيد كيف كيف ما ننساوش الكليل والزعتر. شوفوا الكليل والزعتر مازال منور، الزعتر هذاك المنور جاني من تستور، والكليل هذاك من باجة. هذايا الزعتر من باجة النوره نتاعو اتنحات، خاطر غاديكا الشمس قوية برشا وفي ساعة نوره تيح. شوفوا لهنا اللون نتاعو violet هبل، والمنظر نتاعو direct محلاه محلاه.